أهلا بكم. ألعاب وحكايات أحمد. أهلا بكم يا أصدقاء، معكم كلب البحر هيرحب بكم. وحشتوني كتير، وعشان كده فكرت في فكرة أغنية عن اللون الأحمر، وانتوا هتغنوا معايا وانتوا هتقولوا ورايا. يلا بينا، يلا يا ولاد قولوا ورايا. حمراء يا طماطم، حمراء يا طماطم. أحمر يا فلفل، أحمر يا فلفل. أحمر يا توت، أحمر يا توت. أحمر يا رمان، أحمر يا رمان. أحمر يا تفاح، أحمر يا تفاح. أحمر يا بطيخ، أحمر يا بطيخ. أحمر يا برقوق، أحمر يا برقوق. أحمر يا فجل، أحمر يا فجل. أحمر يا عنب، أحمر يا عنب. أحمر يا بلح، أحمر يا بلح. حمراء يا فراولة، حمراء يا فراولة. أحمر يا جزر، أحمر يا جزر. أحمر يا بصل، أحمر يا بصل. أحمر يا بنجر. أحمر يا بنجر. شكرا لكم، شكرا حبايب قلبي. العفو يا كلب البحر. بحبكم كتير. وإحنا كمان. بسرعة عدى الوقت، أشوفكم المرة الجاية. مع السلامة، باي باي.